احكي، كأنهم تدور شغل هنا. لا، الحمد لله، خير خير. انا طالب سادس مع العلم. ما شاء الله. مدرس ادبي. ما شاء الله. وعندي تك تك وخير وبركه. خير منه ثقيل. خير، لا، العراق خير بيه. كذاب اللي يقول لك ماكو فلوس، موجودة فلوس، بس احنا اكثريتها تبكي، تصيح ماكو، ما عندنا. يا اخي اشتغل. انت عندك توك توك وتشتغل. الحمد لله، وهم لاحقين عليه دائما. والله هذيك المرة سنوية واجازه صار 700 الف. زين، هنايا رحمه لوالدك، ولحد الان الرقم ما مطيني اياه. حسين، حسين، هسه انت تناشد على الشباب، على الشباب اللي يريدون شغل. اي، الشباب خطيه هواي متاذيه. ليش يا اخي؟ على كيفكم ويا العالم؟ يعني الحج خطيه هسه لو عنده شغل، الحج لو عنده شغل يوقف يمك؟ والله ما يوقف، يروح يشتغل، يرجع من الظهر ينام. ليش المشاكل هاي؟ ليش صارت عندنا مشاكل بالبيوت هواي؟ ليش؟ هذا من يفلشون المحل مالته لو البسطيه، وين يقعدوا؟ يقعدوا بالبيت. بالبيت ويا ما راح يتحاكى؟ ويا الام، ويا الاخت، ويا الاخو، صح لو لا؟ صح لو؟ هذا لو عنده عمل يرجع من العمل بالثنتين بثلاثة اللي براسه وينام. بعد شو وقت يطلع؟ يطلع المغربي، يروح للساحه، يروح للقاعه، صح لو لا؟ شلون شغلك بالتوك؟ لا، الحمد لله، خير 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 بالعراق، خير، لا، خير بالعراق والله العظيم. ترى اللي يأيس من رحمة الله يتدمر، الحمد لله. احنا كلنا فقراء لله. الف رحمه على وما سوونا. اقول لك، اقول لك، شوف هاي نظافه، بس اسالك بذات الله، هاي نظافه؟ مو موظفة حكوميه. لا، صح. انا مو موظفه. صحيح. انا هم دا اشتغل. لا، الله بس يمكن يسعدك. انا لقيت فرصه، اكو شباب ما عندهم فرصه. اي، مو هاي اللي نحكي عليها. هم ليش جاي هذول؟ احنا دائما المفروض إحنا دائماً الحكومة المفروض شو تسوي؟ توفر شركات. توفر عمل. معامل. يا اخي افتح النفط، افتح المعامل، افتح الشركات، والله حتى التك تك تطيح انا لهم. من نريد عافية. افتح عقود، عقود ب 500 سنتين ويترتب. احنا هذا اللي نطالب. يلا في شكرا شكرا. لك حسين، ربي يرزقك ان شاء الله، ان شاء الله دوم بخير يا حسين.